يعني جراحية انا ما مسويتها والكل يعرف هذا الموضوع، لكن يعني طبعا اشتغل هذه الاشياء البسيطه، الرتوش اللي تكون إيه، على الوجه، البوتوكس، لأنه أنا كلش الأمور، مهم النضارة. بالنسبة لي وجهي هويتي، وهذه وين ما اروح يقولوا لي يعني الدكاترة انه انا وجهي هويتي. وما يقبلوني يشتغلوا لي بصراحه، على اساس انه ما تتغير الملامح. الملامح، لانه بالتالي انا ممثلة ومن اكبر، يعني من اكبر، بالعكس هذا احس منجز بالنسبة لي انه انا دا اكبر بالعمر بس اشيائي دا تكبر وياي، اطفالي يكبرون، منجزي يكبر، قيمتي تكبر، محبة الناس ايضا تكبر، فما عندي مشكلة بهاي يعني قضية العمر تماما، بس يهمني انه انا اكون محافظة ويكون مظهر الفنان على الشاشة يكون هو يطلع، يعني حتى القبيح يطلع لازم جميل وحلو ومتوظف بالشكل الصحيح. حياتي البيولوجية منتظمة بشكل جيد، يعني أوقات النوم عندي منظمة ومحسوبة، أوقات الطعام عندي منظمة ومحسوبة، بعيدا عن ال junk food وال fast food وهاي الأشياء. واللي يشوفني بالواقع يقول انه ما متغيرة او ما كبرانه، بس بالعكس اني افرح انه اني اكبر، لانه هذا يعني بالتالي حتمية ربانية، انه الان يعني بعد ما تخطيت سن ال40 احس فعلا احب نفسي ومتوهجه اكثر واحب اعتني بنفسي.